رمضان عدى بسرعه زي كل سنه، واستمتعنا معاكم فيه بحاجات كتيره، وشفنا اعمال دراميه كتيره قدرت انها تكون عند حسن ظن جمهورها. ودلوقتي واحنا بنستقبل عيد الفطر بعد انتهاء شهر رمضان، حبينا نشوف نجوم الفن هيقولوا لنا ايه بالمناسبه دي. وكل سنه وانتم طيبين. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد. اتمنى الفيلم يعجبكم ويضحككم. انتظري كل اخباري على Arab Wood. ياسمين صبري حبيبي، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله عيد فطر سعيد عليكم وعلى الامه الاسلاميه والعربيه. تمنياتي مرة ثانية الحبيبة لكل العاملين بها، عيد مبارك عليكم إن شاء الله وعليهم، وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله. نلتقي دايما على روتانا. عشان طيبين بعيد الفطر، ومبسوطة قوي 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 إن المسلسل عجبهم، إن من غير الجمهور ومن غير حبهم لينا عمرنا ما كنا هنكون النهاردة بنحتفل معاكم بيه. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة العيد. كل سنة طيبين بمناسبة العيد، يا رب إن شاء الله كل سنة تبقوا مبسوطين وكل سنة وانتم طيبين. عيدكم مبروك وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. دافر العابدين. عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. كل سنة وانتم طيبين، يا رب ينعاد عليكم دايما بالصحة والسلامة والسعادة، ويفرحوا لكم كلكم يا رب، ويشفي كل مريض ويفرح الجميع. كل عيد وانتم بألف خير، ويا رب يعم السلام على المنطقة العربية كلها، ونعيش بمحبة وسلام. وكل عيد وانتم بألف ألف خير. بدي لكم كمان فطر سعيد، وان شاء الله يكون عيد خير على كل الوطن العربي يا رب. ان شاء الله يا رب كل ايامكم تكون حلوه وكل احلامكم تتحقق مع كل رولا سعد. يا رب هالعيد يحمل معه مثل ما بنقول دائما السلام والمحبه، ونتوحد اكثر واكثر. عيد فطر سعيد، وان شاء الله كل عام وانتم بخير، ونعاد عليكم بالحب والفرح والسعاده. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب تبقوا مبسوطين وتصيفوا كويس. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه العيد، ويا رب كده تحققوا كل اللي نفسكم فيه. ريم هلال. كل سنه وانتم طيبين، يا رب يعيدوا عليكم بالصحه والسلامه، ويا رب يا رب يا رب الامن والامان والسلام والاستقرار للمصريين ولكل العرب. كل مشاهدي روتانا، يا رب عيد سعيد عليكم كلكم، وكل سنه وانتم طيبين. حازم سمير. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه العيد الصغير، واتمنى لكم سنه جميله وعيد مبارك سعيد. والمشاهدين في المغرب كنوجه لكم تحيه، وكنقول لكم عيد مبارك سعيد، والله يخليكم ليا الفانز ديالي والمشاهدين وكل مشاهدي قنوات روتانا. كل سنه وانتم طيبين وعيدكم مبارك. حقول للاجئين اللي في المخيمات، يا رب يصبركم وقلوبنا معاكم. لكل الناس اللي سابت بيوتها في عالمنا العربي، بقول لهم ان شاء الله سحابه وتعدي. كل سنه طيبين بمناسبه عيد الفطر المبارك، يجعلوا علينا وعلى الامه العربيه والاسلاميه بالف خير يا رب. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب دايما كل عيد وانتم حلوين. كل سنه وكل الناس واحنا في مصر والامه العربيه كلها طيبين وبخير يا رب. كل سنه وكل جمهور روتانا طيبين وبخير، وكل سنه وكل امه محمد طيبه وبخير. كل سنه وانتم طيبين جميعا. عصام النمر، قصدي محمد عبد الحافظ، براحتكم بقى. كل سنه وانتم طيبين، عيد فطر مبارك عليكم، ويا رب كل جمهور روتانا بخير وسلام. احمد وفي. كل سنه وانتم طيبين، ودايما العيد يبقى خير علينا كلنا، ويا رب يعني الامه الاسلاميه والوطن العربي كله يبقى بخير. احمد الشامي.